السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد حديث لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي بشكل مميز وجميل، وأتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضل ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. مفرشنا النهارده او مربعنا بنستخدم فيه مجموعه كبيره من الالوان، يعني تقدري تبدلي في كل الالوان اللي انت حباها. المربع بيتكون من 3 قطع وبعد كده بنجمعهم مع بعض، وبنفس طريقه التشبيك بنبتدي بقى نكون مربعات كتيره من نفس المربع اللي بيتكون من 3 قطع ده، ونبتدي نشبكهم مع بعض لتكوين البطانيه او مفرش سرير. بستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. وطبعا انواع الخيوط اللي انتوا حابين تستخدموها في المفارش مفيش منها اي مشكله، بتستخدموا اي نوع من الانواع. هنبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع أبتدي ألف الخيط بتاعي وارجع للخلف واجي تاني للأمام، واجي هنا في الأمام أجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف. هلف في إيدي الناحية التانية، تكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف في ايدي الناحيه التانية واخرج الخيط من على ايديا الاتنين. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف خيط البدايه بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائره السحريه، اما طرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. عشان اشتغل لازم اقفل الدائره السحريه. عندي هنا حلقه بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده، بكون عملت سلسله. السلسله دي قفلت لي الدائره السحريه وبتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى لو انا بشتغل الغرزه الاولى مباشره. طيب انا مش عاوزه اشتغل الغرزه الاولى مباشره، وعاوزه اشتغل في البدايه دايما سلسلتين ارتفاع فقط لا غير، يبقى هكمل عليها كمان سلسله. طيب يا رندا، لو انا عاوزه اشتغلها هي الغرزه الاولى، بتشوفي غرزتك الاولى عباره عن ايه؟ يعني اذا كانت عمود بتكون ارتفاع 3 سلاسل بتكملي سلسلتين، او على حسب ارتفاع الغرزه الاولى. هبتدي داخل الدائرة السحرية اشتغل زاوية مكونة من 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين، بدخل دائرة هسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كمان 2 عمود، رقم 2، رقم 3، سلسلتين 1 2، وفي نفس الفراغ كمان 3 عمود بلف، 1 2 عفوا 3. كده بيكون خلص معايا السطر الاول. خلاص خيط البداية الصغير دوت ببتدي اشده خالص، اقفل الدائرة زي ما احنا شايفين، وهنا بيبتدي يتكون معايا شكل المربع. هو طبعا جاي بشكل مثلث، لكن في النهاية بيتكون معايا المربع اللي احنا بنشتغل من الزاوية للزاوية. هبتدي ارتفع سلسلتين، ودايما هتكون عبارة عن سلسلتين ارتفاع، مش بعتبرها اي حاجة. هشتغل فوق العمود الاول عمود، فوق العمود التاني عمود، والعمود التالت عمود، وهبتدي بقى هتقابلني السلسلتين بشتغل فيها 1 2، سلسلتين كمان في نفس الفراغ 2 عمود، 1 2. هبتدي يقابلني 3 عمود الباقيين، بشتغل على كل عمود منهم عمود بلفة زي 1 2 3. سلاسل الارتفاع هي مجرد سلاسل ارتفاع، انا ما بشتغلش عليها اي حاجة، ماليش علاقة بيها. تاني برجع اكرر سلسلتين 1 2، بلف شغل الناحية التانية. فوق كل عمود بيقابلني بشتغل عمود، وفي السلسلتين بشتغل 2 عمود سلسلتين 2 عمود بلفة، وارجع اشتغل فوق كل عمود بيقابلني من تحت ايه عمود بلفة زيه. ممكن نستبدل الاتنين عمود نخليهم عمود سلسلتين عمود. كده عمود 1، طبعا كل سطر بيزيد معايا عدد الأعمدة 2 3 4 5. ليه يا رندا بقوا 5؟ لاني انا اشتغلت اول سطر ب3 عمود، لما جيت هنا اشتغلت في الزاويه زودت 2 عمود هنا على اليمين و2 عمود على اليسار. الاتنين عمود دول بيزودوا لي المجموعه دي، والاتنين عمود دول بيزودوا لي المجموعه دي، اذا بيزيد على كل جانب 2 عمود بلفه. تحت كان 3 بيزيد 2 يبقوا 5، هنا هيزيد 2 يبقوا 7. قابلتني سلسلتين بشتغل فيها 1 2 1 2 سلسله، وفي نفس الفراغ تاني
1 2. نرجع تاني، بيقابلني 5 عمود بلفة، بشتغل فوق كل عمود منهم عمود بلفة زي 1 2 3 4 5. أصبح معايا العدد على اليمين 7، على اليسار 7 زي ما احنا شايفين. طيب بالشكل دوت انا اشتغلت معاكم 1 2 3، وبنفس الطريقة هي هكررها، اني برتفع 1 2 سلسلة وهلف شغلي الناحية التانية فوق كل عمود من ال7 بشتغل عمود. وطبعا على مدى ارتفاعك للسطور هتبص تلاقي الأعمدة بتزيد، يعني فوق كل فراغ بيقابلك بتشتغلي عمود بلفة واحد، ما عدا السلسلتين. لما بوصل للسلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، وارجع اكمل عمود بلفة فوق كل عمود بلفة بيقابلني. بكمل لغاية ما بوصل 10 سطور بنفس الطريقة. انا كده اشتغلت 3، هشتغل كمان بقى 7 مع نفسي وارجع لكم نكمل مع بعض شكل المربع النهارده. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلاص المربع بتاعي وصل 10 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض. اشتغلت قطعة من القطعتين اللي المفروض بيكون واحدة على اليمين واحدة على اليسار، وبنبتدي نشبك ال3 قطع مع بعض لتكوين مربع اكبر، بس زي ما احنا شايفين بشكل هندسي شوية. طيب الطريقة دي بنبتديها ازاي؟ بنبتدي بنشوف اخر عدد، يعني انت ممكن تعملي حجم المربع اكبر على فكرة من اللي احنا عاملينه، يعني ممكن تشتغلي هنا 15 20 30 سطر زي ما انت حابة. حتى لو حابة المفرش كله او بطانية البيبي كلها تتكون من 3 قطع بس مفيش اي مشكلة، هتكبري بس ايه حجم كل قطعة من القطع دي، وعدد سطور كل قطعة بتكون متساوية. يعني انا لو اشتغلت مربع 10 سطور هشتغل القطعتين التانيين كل واحدة فيهم 10 سطور، ما فيهاش اي مشكلة. بنبتدي بنشوف اخر سطر اشتغلته كام عدد الأعمدة. أنا عندي هنا كان عدد الأعمدة 21 غرزة عمود بلفة. إذا لما هبتدي أشتغل القطعة التانية أو القطعتين التانيين ببتدي بنفس العدد اللي أنا ختمت بيه وهو 21 غرزة. بسم الله. بلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده وبدخل فيها ألف الخيط وأسحب منها، بقفل عقدة بداية. هبتدي أكون بقى 21 سلسلة. بسم الله. بلف الخيط وأخرج من الحلقة على الإبرة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. كده بكون كونت العدد اللي المفروض هشتغل عليه كقاعدة ايه بنفس المقاس الموجود عندي هنا اهو. طيب يا بنات، احنا عندنا بيكون جانب بشتغل فيه تزايد وجانب ما فيهوش تزايد. يعني انا عندي هنا المكان ده بعتبره مكان الزاوية هنا، ده بيكون فيه تزايد، والجانب التاني ما بيكونش فيه تزايد زي ما احنا ايه شايفين، بيكون جاي مستقيم زي ما هو. اذا انت ممكن تعملي حاجة بقى، يا اما تكون بداية السطر عندك هي اللي فيها تزايد او نهاية السطر اللي فيها تزايد، ايا كان المنطقة اللي انت هتبتدي منها التزايد. انا ابتديت من البداية، يعني اول غرزة عندي بشتغل فيها التزايد، والتزايد عندي بيكون دايما في كل سطر في الغرزة الاخيرة او في الغرزة الاولى بيكون عندي 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. بنرتفع بسم الله 1 2 سلسلتين. السلسلتين دول طبعا بعد ال21 سلسلة، ودايما بنعتبرهم مجرد ارتفاع. هدخل بقى الف الخيط، هسيب السلسلتين واروح لسلسلة رقم 3 في الحلقة الخلفية، اشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، 3. وابتدي اشتغل على كل غرزة من الغرز ال20 اللي جايين، لان دي كده تعتبر ال21. هشتغل غرزة عمود بلفة واحدة. بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب اشتغل غرزة عمود بلفة واحدة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر، غرزة فوق كل غرزة تقابلني. طيب يا بنات، التزايد فين؟ التزايد كان في اول غرزة فقط لا غير. بكده بكون وصلت لاخر غرزتين، وفي اخر غرزة بشتغل غرزة واحدة بس. زي ما قلنا مع بعض، الجانب اللي على اليمين هبتدي فيه التزايد، يبقى دايما الغرزة الاولى هنا هتكون فيها تزايد، سواء انا رايحة او راجعة. يعني انا لو رايحة بيكون اول بداية السطر عندي تزايد، لو راجعة من سطر تاني في اخر غرزة برضك بشتغل تزايد. هي المكان دوت دايما هيكون فيه تزايد. اما الجانب دوت فبيكون جاي مستقيم زي ما هو، فما بعملش فيه تزايد. اذا برتفع 1 2 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية
وابتدي اشتغل على اول غرزة غرزة واحدة بس، وغرزة واحدة بس فوق كل غرزة تقابلني، لغاية ما بوصل لاخر غرزة من السطر بيكون هي اللي فيها التزايد. يبقى زي ما اتفقنا مع بعض، جانب بيكون مستقيم وحاد زي ما هو كده، وجانب عندي هو اللي فيه التزايد. في نهاية السطر اخر غرزة عندي هنا بقى اهي، اللي هي في الجانب اللي فيه الزيادة دي، اللي بيكون فيها 3 غرزة عمود في نفس الفراغ. 1، كمان مرة، 2، كمان مرة، 3، زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. طيب احنا هنا في نفس المكان اللي فيه التزايد، يعني في نفس الجانب اللي فيه التزايد، اذا برتفع سلسلتين والف شغل الناحية التانية، وتاني برجع اعمل تزايد في اول غرزة ان انا بشتغل فيها 3 مرات. دلوقتي اعتقد ان انتوا عرفتوا يعني ايه اقصد رايحة او راجعة بشتغل في المكان ده 3 مرات. يعني انا لو رايحة كده دلوقتي هشتغل 3 غرز، ولما باجي ارجع في السطر اللي بعده لما بوصل للمكان الاخير اخر غرزة بشتغل 3 غرز. دايما الجانب اللي فيه التزايد هو اللي فيه التزايد. اول غرزة انكريز تزايد، يعني بشتغل فيها 3 مرات. 1، 2، كمان مرة، 3. اصبح عندي في اول غرزة 3 مرات. طيب لما باجي بقى السطر اللي جاي راجعة تاني، اخر غرزة بشتغل فيها 3 مرات، وبقية الغرز بتكون كلها غرزة واحدة فوق كل غرزة تقابلني حتى اخر غرزة عندي موجودة في السطر. وابتدي ارتفع سلسلتين واشتغل على كل عمود عمود بلفة لغاية ما بوصل طبعا لمكان التزايد، وبفضل رايحة جاية بنفس الطريقة رايحة. هنا طبعا بيكون غرزة واحدة بس يا بنات اهي، الجانب دوت بيكون زي ما هو كده خط مستقيم، فبيكون غرزة واحدة. الجانب ده هو اللي فيه تزايد. الغرزة الأخيرة أو الغرزة الأولى على حسب السطر اللي انت بتبتدي فيه، يعني أنا هنا كانت تعتبر الغرزة الأولى بالنسبة لي وأنا رايحة، وأنا راجعة السطر اللي جاي هتكون الغرزة الأخيرة فيها 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. بكرر المسألة دي لغاية ما بوصل ل10 سطور بنفس حجم القطعة هنا، أو بنفس حجم المربع الأساسي اللي أنا بشغله. زي ما قلت لكم ايا كان عدد السطور اللي حابين تشتغلوها مفيش مشكله خالص، اشتغلوا السطور اللي انتوا عاوزينها، بس على اساس ان نفس العدد اللي هتشتغليه هنا هو نفس عدد السطور اللي هيكون في القطعتين. بكمل بقيه ال10 سطور بنفس الطريقه، ان انا بيكون عندي جانب فيه تزايد في اول غرزه ب3 عمود، واخر غرزه بتكون عمود بلفه واحد بس. بكمل بنفس الطريقه لغايه ما اوصل 10 سطور وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وكده بيكون معايا عدد السطور متساوي لكل قطعة من القطع التلاتة. هنا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، زي نفس العدد ده نفس العدد دوت يا بنات. دلوقتي نشوف بقى طريقة التشبيك اللي هي بنشبك بيها داخل ال3 قطع في المربع، وكل المربعات طبعا بتكون بنفس طريقة التشبيك في البطانية كلها. هبتدي اجيب ايا كان اي جزئين، يعني ممكن اخد الجزء ده مع الجزء ده او الجزء ده مع الجزء ده، او بنبتدي من الجزئين دول زي ما احنا شايفين. ببتدي اشبك على وش الشغل، لاني بشبك بغرزة الحشو فبالتالي لازم تكون بارزة من وش الشغل. بدخل من اي مكان عندي هنا في البداية واسحب الخيط للداخل بالشكل دوت، واي خيوط بتكون عندي طبعا في الداخل. برتفع سلسلة وببتدي اشتغل على كل غرزة جاية بالجانب هنا بشتغل غرزتين او 3 حشو. باخد انا هنا طبعا على جانب الشغل فانا ما عنديش حلقات اشتغل، فبدخل على جسم العمود نفسه، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم. 1، 2، وهنا رأس العمودين اللي هما طبعا هنا والورا حشو، وهكذا. هنا مكان السلسلتين باخد السلسلتين دول مع السلسلتين دول. 1، 2، هنا عند العمودين 1، 2، وهنا في بداية الفراغ. يعني بشتغل على كل مكان يقابلني زي ما احنا شايفين بغرز الحشو لغاية ما بوصل للزاوية طبعا اللي هي بداية الجزئين مع بعض. اكتر مكان هيكون سهل معاكم في التشبيك هي مكان اللي هي المكان هنا مع رأس الجزئية دي، لان هي بتكون على غرز طبيعية. بنبتدي نشبك بقى بشكل طبيعي. بكمل لغاية ما بوصل
لنهاية الجزئين مع بعض زي ما احنا شايفين. وهي مش محتاجة على فكرة ان انت تدبسيها بدبابيس او تحددي المكان. المكان هو بيبقى كده كده خلاص، انت طالما حاطة القطعتين على بعض واضح معاكي. مفرشنا النهاردة او مربعنا النهاردة سهل جدا تستخدمي فيه بقايا الخيوط وتكوني منه بطانية بيبي او مفرش سرير، حتى كمان لو عندك بقايا خيوط كتيرة من مجموعة الوان بقى متعددة متوفرة عندك. حتى طبعا كده وصلنا، عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم. لآخر جزء موجود عندي كده بكون شبكت الجزئين دول مع بعض زي ما احنا شايفين. والجزء طبعا البارز ده هو اللي بيكون باين عندي بشكل جمالي حلو قوي. بصوا في منتهى الجمال والروعة والشياكة. طيب انا ممكن ابتدي اقطع الخيط هنا وبعد كده ابتدي اوصل واشبك بقى الجزئين التانيين مع بعض، او ان انا ببتدي اكمل لاي اتجاه من الاتجاهات. يعني مثلا انا اخر غرزة اشتغلتها لا هرجع فيها تاني وابتدي ادخل فيها وفين وفي مكان الزاوية عندي هنا، واشتغل بقى غرزة الحشو اللي في الجانب ده، وابتدي بقى اشتغل على الجانبين دول مع بعض. طيب انا عندي هنا بقى غرز طبيعية. هنا في الجزء دوت كان باقي لي الحلقة طبعا اللي انا ما بشتغلش عليها اللي هي كانت الحلقة الامامية، وعندي هنا حلقتين هاخد منهم. بدخل هنا في الحلقة دي اهي، انا كده اشتغلت على اول واحدة، باخد الحلقتين من تحت هنا اهو وادخل واشتغل غرزة الحشو. اخد الحلقة اللي قصادي هنا الباقية والحلقتين اللي هم طبعا حرف الفي كامل الناحية التانية واشغل غرزة الحشو، وهكذا لغاية ما بوصل للنهاية. وطبعا الجزء التاني او الجانب التاني ببتدي اوصل خيط من البداية زي ما احنا شوفنا بنوصل خيط ازاي، وبعد كده ببتدي اكمل واقص الخيط. وفي النهاية خالص بإبرة التنظيف ببتدي انضف كل الخيوط المتوفرة عندي. بشوف طبعا الغرزة اللي انا اشتغلتها فين والغرزة ما اشتغلتهاش فين، وهنلاقي في النهاية طبعا ان عدد الغرز بيكون عندي 1. بصوا بالشكل ده اهو. كده احنا شبكنا جزئين، الجزء ده مع الجزء ده. انا بفضل بصوا يا بنات، يعني انا وريتكم لو هنشتغل مستمر، بس ما بفضلش ان احنا نشتغل مستمر. انا بحب دايما ان انا اوصل لغاية المكان ده وابتدي اقص الخيط وانضفه، وبعد كده اوصل اشتغل من هنا لهنا. يعني هتكون افضل معاكم ليه؟ لان هي هنا هتديكوا الشكل جاي بميل كده، وبعد كده هتيجي تشبكي الجانب ده مش هيكون شكله ايه مستوي وحلو. لكن لو انتي شبكتي لغايه هنا وقصيتي الخيط ورجعتي بقى ابتديتي من هنا شبكتي لهنا ورجعتي لهنا هيكون الشكل معاكي جميل. بعد كده بعد ما بشبك طبعا الثلاث قطع مع بعض وبكون المربع كامل، ببتدي اكون منه عده مربعات واشبكهم كلهم في بعضهم. ودي كانت فكره الفيديو النهارده، اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.